تعال خلينا نطلع لبر. لك وينك انت؟ تعال من هون. لك تعال، ما في شيء، لا تخاف، تعال. سلام اصدقائي، كيفكم؟ رجعت لكم اليوم بمقطع جديد معكم انصاري. كيف حالكم ايها الابطال المغامرين؟ اصدقائي وحبايب قلبي، اليوم رجعت لكم من داخل مقبره الشيطان لاكثر فيديو ان شاء الله راح يكون مرعب. واحزروا مين جاي معي. اجى معي صديقي من العراق المغامر، تعال. يا هلا الجيش الانصاري، ان شاء الله اليوم راح نغامر بالمقبره المسكونه. مثل ما تشوفون هي اخطر مقبره موجودة بتركيا. اول ما فوتته هلا على المقبرة كثير خاف وشكله بلش يرجف، قلت له لا تخاف، خلينا ندخل لجوا ونستكشف ونقول يا رب. يا مغامرين، وصلنا هذا الفيديو لل100,000 like، واللي مو مشترك يضغط على الزر الاحمر الاشتراك، فعل زر الجرس حتصلوا كل فيديوهاتي. اليوم انا ومؤمن رح نغامر لاخطر مغامرة داخل مقبره الشيطان. هيا بنا يا ابطال، يلا هيا بنا. فهلا منطلقين يا مغامرين لتحت انا ومؤمل، ورح نشوف هلا شو رح يصير معنا يا رب. هلا اليوم في كثير ايه. هذول القبور شنو مختلفات عن البعض؟ هدول لك هدول ليش هذول مختلفات؟ هدول الله يرحمهم. تعال تعال لك بعد عنهم مشان ما نصور اسمائهم. هدول بيكونوا فقراء ما معهم حق القبر، عرفت؟ هون القبور بمصاري، يعني صار مختلف بين ايه مختلف، ايه اللي معه مصاري واللي ما معه، حتى بالقبور اللي معه مصاري. سبحان الله الدنيا شلون يكون الاول. ايه والله يكون الاول، بس هي بالنهاية الاول فوق عند رب العالمين واعماله. فهلا رح ننطلق الى مكان الساحرة واماكن الشياطين. تعال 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 فرجيك معي مكان طلع لي فيه مرة الشيطان ومد راسه. تعال، وهلا رح احط لهم اياه الفيديو للمتابعين. تعال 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 ليكو هون هون. هذا اكثر مكان مرعب كان ببداياتي لسه. تعال افرجيك اياه. هي الشجرة هون، انتبه ها لا يروح يكمشك هلا. هي الشجرة هون، هون بظن هي الشجرة، والله يمكن ايه هي هون، هي الشجرة شايفها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طلع منها؟ ايه كان يطالع راسه هيك. هلا رح احط لكم حبايبي الفيديو هون، شوفوه، شوفوا هذا الفيديو محل ما كان يطالع راسه من هي الشجرة هون، من هذا المكان. يلا انت ما شفته للمقطع، لو شفته لحتى ما فتت على هذا المكان. هيا بنا لننطلق. يلا الروبوت عم يتعبك شيء اخذه عنا؟ لا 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 لا. يلا هيا بنا يا مغامرين. فهلا يا مغامرين رح اخذ مؤمل معي اللي قاعد عم يصورني، رح اخذه لشربه من مية تركيا يلي ما بتنشرب. تعال مؤمل تعال. يلا جاي جاي. شو رايك جاهز؟ جاي. هي المي ما بتنشرب، ما بعرف اذا هو رح يضل عايش ولا رح يصير له شيء. فهيا بنا ننطلق وراح اخذه شربه من هي المي. اليوم رح اعرفه على كل المقبرة، لسه ما اخذته انا على القبور المفتوحة. اذا باخذه لهونيك يا الهي شو رح يصير. هيا بنا يا مؤمل تعال تعال. هيا هيا. فهلا يا مغامرين نحن طالعين لبرا. شو اسمع صوت من ذاك الجانب؟ وين؟ قسم اسمع صوت من ذاك الجانب، اصوات ما اعرف. تعال تعال يكون كلب او شيء، تعال لا تخاف. صارت اصوات، لا تخاف لا تخاف، تعال الا تعال خلينا نطلع لبر. لك وينك انت؟ تعال من هون. لك تعال ما في شيء، لا تخاف، تعال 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 قول بسم الله. بسم الله. تعال لا تاكل هم. هلا يا مغامرين نحن رح نطلع لبرا. هي انت لسه ما فت على المقبرة وهيك صار فيك، شلون اذا بتطول شوي الروبوت تعبك؟ اذا تعبك بالله. لا لا جات مع والله جات مع صوت قسم. لك ذاك الجانب جاي صوت. تعال تعال بتتخيل انت، بتتخيل. انا هيك كان يصير فيني اول ما دخلت على المقبرة كثير اتخيل اصوات. يلا يا مغامرين رح نطلع لبرا هلا ومباشر نرجع لكم. هيا بنا. فلا يا مغامرين نحن بطريقنا لفوق. صاري والله كثير متعب. ايه هذا الريبورت صدق كاشف ارواح؟ لك ايه ايه فيه ارواح وكل شيء، مو فيه ارواح بيكشف الارواح. تعال بسم الله. يلا خليني بس اشرب مي دقيقة دقيقة، بس اشرب ماء. بسم الله. اوه هي بدك تشرب شراب اذا بدك. لا شربت من هناك، شربت. الروبوت متعبك؟ اذا متعبك اعطيني اياه والله العظيم. يلا روح. بسم الله هيا بنا لننطلق. يلا يا مغامرين رح نطلع هلا، رح اخذك عند الساحرة والقبور المفتوحة. الساحرة؟ ايه عند الساحرة. تعال انت ما شفتها باخر فيديو شلون صارت الحقها انا؟ هم مواجهات صارت. ايه كنت عم بلحقها انا. يلا هلا رح ننطلق لمكان السحرة ومكان القبور المفتوحة وفرجي اياهم كلياتهم. هيا بنا يا مغامرين لننطلق. يلا يلا روح مؤمل. يا صار تعبت ايش كبرها هاي المقبرة. تعب تعب من كثر ما مشى يا حرام. مقبرة كبيرة كلش يا شباب. بقول له كبيرة هو بفكرها صغيرة، هلك يا حرام تعب من كثر ما مشى. يلا روح بسم الله. خلينا نقول يا رب. بالله بس شلون مخيفة ولا لا؟ سألتك بالله. بس صور بالك قلعة ما أعرف شنو. مو؟ إيه شكلها أصلا من بعيد يخوف يا شباب. والله من بعيد ومن قريب بتخوف. يلا. يلا إن شاء الله. نحن دائما عم نخليكم معنا لحظة بلحظة مشان نفرجيكم المغامر. في حال صار شيء يعني هيك فجأة صار وأنا ماني مشغل الكاميرا، لا الأفضل إني دائما نضل مشغلها مشان إذا صار حدث مباشرة تشوفوا شو رح يصير. يلا رح ننطلق لفوق. يلا يا مغامرين لنستكشف. مؤمل تعبت رجلي على الشارع. لك شو تعبت رجلي؟ تعال لسه ما شفت شيء، لسه المقبرة قد اللي مشيته على 10 مرات انت. اوه يا رب والله هي جد بتتعب، انا كل يوم عم اعاني. المقبرة كثير كبيرة، مو تفكروا انه صغيرة. يلا روح روح، اطلع اطلع، قول بسم الله. لا ترقد لا ترقد، بس رقدت بتتعب كثير، بينقطع نفسك، لا ترقد. اهم شيء لا ترقد. انصاري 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 منك انصاري. يا بسم الله انصاري. يا اقسم بالله، ليكو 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 ليكو. انصاري. يا يا بسم الله، تعال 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 تعال. لك هي السحرة، هي السحرة. طين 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 طين، ارجع ارجع. ارجع طين طين طين. ايه ايه هدي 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 شوي، هدي هدي هدي، بسم الله، هدي هدي. اقسم بالله العظيم يا لك حزير مين هي؟ هي الساحرة يا الساحرة الساحرة الساحرة. ايه خلي خلي خليك واقف، خلي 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 خليك، انتبه انتبه. والله العظيم طين طين، ليك ليك ليك، طلع بوطي شلون صار طين. ما لنا نقدر نفوت. استنى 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 استنى، وقف وقف شوي، ما لنا نقدر نفوت. خليك، رح نوقف هون. تعال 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 تعال، خليك هون. بسم الله الرحمن الرحيم. وينها؟ وين راحت من اي؟ من هناك راحت هيك. بسم الله الرحمن الرحيم. معلش معلش هدي شوي، تعال نطلع لها من الجنب الثاني. من الجنب الثاني ما في طين. بسرعة بسرعة، والله عم زحلط انا. ارقد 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 ارقد. يلا يا مغامر، رايحين على الجنب الثاني بسرعة. يلا يلا روح روح بسرعة بسرعة بسرعة. بسم الله. انصاري انصاري ليك، انصاري هناك. يا اي والله اي والله اي والله، ليك وينها ليك وينها ليك وينها، اقسم بالله العظيم ليك وينها. اذا شايفينها بسم الله. تعال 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 نروح من هونيك بسرعة بسرعة. ارقد ارقد ارقد، خلينا نلحقها. ليك ليك الكلاب تجمعوا وحياة الله. ارقد ارقد، تعال تعال، انا بدي اروح اكمشها، بدي اروح اكمشها. صار طين طين. امسك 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 الكاميرا، امسك امسكها امسكها. قرب قرب. انصاري طين، انصاري طين، انصاري والله العظيم طين مليان طين. لك يا الله شلون بدنا نلحقها طين. يا لك راحت من هونيك والله العظيم. العمى شلون شفتها؟ الجنب راحت انصاري. ارجع ارجع، هات هات لشوف، هات الكاميرا هات. بسم الله الرحمن الرحيم. وين صارت؟ صارت هونيك. والله الكلاب عم يصيحوا. تعال تعال نوقف هون ونراقبها، تعال نوقف هون ونراقبها. يلا يا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. هلا بشرفك صدقتني انه في ساحرة ولا لا؟ ايش قد غامرت انا، ايش قد شفت، بس ما شفت نفس هاي الساحرة انصاري. بسم الله الرحمن راح اغادر المقبرة. استنى استنى، لك هي لك خليك، تعال تعال، وين بدك تروح؟ لك تعال مؤمن، لك مؤمن، لك مؤمن، تعال، في شياطين هنيك والله بيجوك. ها انتبه، ها تعال تعال، لك تعال شبك. هي الساحرة نفسها اللي طلعت لي، تعال تعال، هي نفس الساحرة اللي طلعت لي، هي اللي لحقتها انا هداك اليوم، هي هي نفسها. تعال تعال تعال، خليك هون، رح نستناها هون هلا رح حتى تجي. لازم تطلع يا الله لو ما في طين، والله لاني ادخل لجوا لو ما في طين. بسم الله، طلع طلع بوطي، شوفوا بوطي، شوفوا شوفوا، طلعوا شوفوا. بسم الله، خليك خليك مؤمن، لا تخاف لا تخاف، تعال خليك جنبي انت، خليك جنبي، ما رح تاذيك وانت معي، خليك جنبي. بسم الله الرحمن الرحيم، الله اكبر. والله كفو عليك انك شفتها، صدقت هلا، صدقت انه في ساحرة وفي كل شيء. كنت عم اقول له بالبداية، عم يقول لي والله تضل اسمع اصوات وكذا. بسم الله الرحمن الرحيم. شو رح نعمل هلا؟ لازم نغادر. شو نغادر؟ نطلع لبرا؟ لازم نغادر. اي والله والله لا تقتلنا هاي الساحرة. اي والله لازم نطلع نحن لبرا. ليش؟ لانه ما لنا نقدر ندخل على الطين. انت منتبه من كل مكان، من قبل ما تطلع لنا، من ساعة طلعت لنا من ذاك المكان. بسم الله الرحمن الرحيم، شلون وصلت لهون بسرعة؟ انا ما اعرف، من هناك طلعت لنا من ذاك الجانب. بسم الله الرحمن الرحيم، خلينا نرجع لورا، خلينا نرجع. روح ليك ليك الكلاب، الكلاب والله عم يعيطوا. ارجع ارجع لورا، ارجع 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 بسرعة، يلا يلا خلينا نطلع لبرا، يلا خلينا نطلع نقول يا رب. بسم الله. استنى استنى، صحيح في شغله انا وعدتك فيها بدي فرجيك اياها لك، تعال لا تخاف. شيء المقابر مفتوحة؟ القبور المفتوحة، اي والله. تعال تعال تعال، بس لا تخاف هنيك، لا تخاف. هي الساحرة ليك هنيك مكانها، هي إلها قصة، إلها قصة. هي الساحرة أنا شفت وشها، يا إلهي منيح اليوم أنت ما شفت وشها، لو شفت وشها يا مؤمن أنا بتحداك يمكن ما تضلك عايش. يلا تعال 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 فرجيك يا هون، تعال تعال فرجيك وين طلع لي مرة سحر. هون تفرج، هون تفرج. عالم ميتة هنا مدفونة. لك لا لا، هون ما في عالم فاضيين، هدول هدول القبور فاضيين. شايف؟ تمام. تعال تعال، هذا أكثر ممر مخيف رح مشيك فيه هلا، تعال بس لا تخاف. تعال تعال شو، قرب قرب علي، قرب لا حدا يسحبك هلا. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. تعال يا رب. تعال مؤمن تفرج على هدول القبور، طلع عليهم. هذا القبر شايفه، يمكن هذا لقيت فيه الجمجمة يا هداك الثاني، والله ما عاد اتذكر. شايف هون؟ هذا قبر الجمجمة؟ يا هاد يا هداك الثاني، والله ما عاد اتذكر. تعال تعال، والله شكله مرعب. تعال تعال تعال، مرعب، لسه ما شفت شيء. اوعى اوعى انتبه. تعال راح اخذك هلا، شوف لهذا المكان اللي ماشيين فيه الطريق. انتبه تجيك الساحرة من وراك والله العظيم. ها انتبه، لسه ما بنعرف عنها شيء نحن، احتمال تجي ما تجي. طلع طلع هي القبور، ليك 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 ليك، طلع. بسم الله الرحمن الرحيم. القبور متفلشه هنا مفتوحة. مو شو اخطر مكان يا انصاري؟ شو يعني متفلشه؟ يعني متحطمه؟ لا مو متحطمه لك، هدول ما فيهم حدا، بس اذا اجى حدا بيدفنوهم فيهم، عرفت؟ لسه اوه انتبه انتبه، لسه ما دفنوا حدا فيهم. أيوة أيوة. يلا روح قول يا رب. هي هي رح نوصل على الشارع، قربنا نوصل على الشارع. يلا يلا يا مغامرين، رح نوصل لنهاية المقبرة ونرجع لكم. يلا. فايها المغامرين، انا الصراحة اللي خلاني اطلع من المقبرة ولا انا بدي تابع هلا، لسه هو مو متعود، واول مرة بيجي على تركيا بحياته، اجى على اسطنبول واول مرة بيدخل على هي المقبره، فهو لحد الان متوتر، والشيء اللي شافه قدامه لحد الان عم يقول لي انا بحلم ولا شو اللي عم يصير معك؟ قلت له هذا اللي شفته قدامك كله انا عم شوفه قاعد كل يوم، وعم تصير معي كثير مشاكل. فهو قرر انه اليوم نطلع نحن ونجي بغير يوم ان شاء الله ونكمش الساحرة انا وياه. هلا لوين رح ننطلق؟ رح ننطلق هلا رح ننطلق الى غابه الشيطان لانقاذ اسمر. هيا بنا يا مغامرين، يلا مؤمل يلا.